باذنجان، الفليفلايات كل الانواع كله موجود الحمد لله. هاي الفريز أفا. شوي يا اختي. هاي الكوسة المحشي. هذا قتة، هذا 2 يورو 75. والثاني الصغير 2 وربع الصغير. هاي الكوسة، الكوسة بدي اعملها الكوسة 2 يورو 75. تمام؟ غالية؟ إذا غالية 2.5 خلاص، إذا رخيص 2.5. يلا خذوا كوسة 2.5 ورح. وهذا الفول بيورو ونص إذا بدكم، كيس بيورو ونص. وهي البندورة يورو 99. 5 كيلو يمكن، 5 كيلو. هاي العنب، العنب بدون بذر. ها تمام، هاي العنب بدون بذر. خذي اختي، خذي خذي من هون.